Bonjour وليد بيك. جورج، اوه جورج، اذا جاي تحكي سياسة وانتخابات بدي اكلك بالاذن، شرف لبرا. أعوذ بالله وليد بيك، مين بيلو بالانتخابات؟ أنا جاي دردش معك شوي. إذا بدك ندردش مندردش، ما مندردش ما مندردش. تفضل. شكرا. بشو بدنا ندردش؟ وليد بيك، هالفترة عم بتروح على الصيد؟ قليل، بس أوقات بكوز هيك بجوار قصر المختارة، بكوز كم عصفور وكم خوري وشماس. ما في دوري؟ ليش ما بتقوز دوري؟ يا كرد جورج، اوه جورج، ما قلنا بلا سياسة وانتخابات يا كرد. ليش شو قلت أنا؟ على كل حال منغير الحديث. بالصيف بتنزل على البحر وليد بيك؟ قليل، مش دايما. ما بحب اسبح بقدر ما بحب اغطس. يعني حضرتك ميال تكون غطاس؟ فيك تقول هيك. يا كرد، قلت غطاس. جورج، اوه جورج، ما قلنا بلا سياسة وانتخابات. عفوا عفوا، مش بقصدي، برضو منغير الحديث. وبلا انتخابات. على راسي، دردشة بس. وليد بيك، هالفترة عم تظهر، عم بتروح على المطاعم؟ قليل، حسب إذا قالوا لي في مطعم أكله طيب بقصد جربه. وشو بتحب تاكل أكتر شي عادة وليد بيك؟ حسب شو منزلين على الليحة. يعني بتلتزم بالليحة وليد بيك أو بتنزل شي إضافة من برا؟ عادة بلتزم بالليحة وما بنزل شي من برا. بالشرف؟ ايه وحياتك، لكن ممكن بحالة وحدة انه نزل من برة الليحة. ايه، وشو هي هالحالة وليد بيك؟ بالانتخابات مش رح التزم بالليحة، بدي احرق سلاف الليحة وبدي نزل على ذوقي، ما بدي نزل على ذوقي، بلا بدي نزل على ذوقي يا قرد. طيب بالإذن وليد بيك. لوين؟ ما قاعدين عم ندردش. بعتقد صار لازم دردر وليد بيك. يلا bye. Bye؟ مش bye، بلا bye. الدردشة بتجرح يا كرد، مش يا كرد، بلا يا كرد.